بوتوكس طبيعي لشد البشرة يخلصك من التجاعيد حول العين وكل الوجه. لتحضير الوصفة نحتاج إلى اليانسون النجمي، نجمة الأرض، اليانسون، زهرة اليانسون. نضع اليانسون في وعاء ونضيف له الماء. الماء يكون مغلى ساخن جدا، نتركه يستريح لساعتين ثم نصفيه. نضع المحلول في قنينة نرش به البشرة مرة في اليوم، هو يعتبر تونر طبيعي. نرشه على الوجه دون أن نغسله ونرطب البشرة. نضعه جانبا ثم نبدأ في تحضير الكريم. ملعقة كبيرة من نشا الذرة، ملعقة كبيرة من دقيق الأرز، نضيف لها ملعقة كبيرة من مسحوق الشاي الأخضر، كلها عناصر مضادة للأكسدة. نخلط المكونات ونضيف لها مغلى اليانسون الذي حضرناه قبل قليل. نطبخ الكل على نار هادئة قليلة مع التحريك حتى نتحصل على كريم اليانسون. نتركه يبرد ثم نقسم الخليط إلى قسمين، قسم نصنع به الكريم الأول وقسم نصنع به الكريم الثاني. الكريم الأول ضعيه في برطمان أو جرة، ادهنيه على البشرة والرقبة وجوانب العين، اتركيه يستريح لمدة نصف ساعة. اغسلي الوجه بعد ذلك بالماء الفاتر، ثم أعيدي غسل الوجه بالماء البارد ورشي تونر اليانسون النجمي. هذا نجمة الأرض، نجمة اليانسون. طبقي هذا الكريم يوميا، احتفظي به في الثلاجة ل4 أيام. حتى التونر يمكنكم الاحتفاظ به في الثلاجة ل4 أيام. نضع الكريم هذا جانبا وننتقل إلى طريقة صنع الكريم الثاني. مضاد للأكسدة، بوتوكس طبيعي يشد الوجه، يجعلك تظهرين شابة أصغر من عمرك الحقيقي بسنوات. نضع كريم اليانسون الذي وضعناه جانبا قبل قليل، نضيف له جل الألوفيرا. يمكنك إضافة أحد الزيوت التي تناسب نوع بشرتك واخلطي. ضعيه في برطمان، طبقيه على الوجه والرقبة واتركيه لمدة ساعة. اغسلي البشرة ورطبيها ورشي تونر نجمة الأرض، نجمة اليانسون. يوميا مساء استعملي هذا الكريم، احتفظي به في الثلاجة ل4 أيام. وصفة رائعة تشد الوجه وتعتبر بوتوكس طبيعي، تجعل البشرة مشدودة وصافية، ويصلح لكل أنواع البشرات لأن مكوناته مطبوخة. أتمنى أن يكون الفيديو أعجبكم. إذا أعجبكم الفيديو أتمنى تعملوا لي لايك وشير لتعم الفائدة. اشتركوا في القناة. أهلا وسهلا.